هلا يا يما زوجتني ورجل البلياراته هلا له صدر بالديوان حوالي وبرقب تقلاده هلا طويلة مش حصلنا وبس العاه والونه هلا عشرة وياكم صارت وعشرة عجوز وجنة هلا بعد والله الشايب مريده ويابس مثل الجريده خبز اليابس ما ياكله الا ترد له بحريده على امك يا الشايب من عشرة بنتك تايب مديت دلع لباها وقرعه وماكو قصايب